عظم الله اجورنا واجوركم باستشهاد رسول الله سيد الكونين، ونحن عند اخيه ووصيه وزوج ابنته فاطمة وابو السبطين الحسن والحسين امير المؤمنين بهذه الابيات باسم هاي المجموعة خدام الحسين، اساتذته وخدام الحسين جميعا، نهدين الى المدينة لرسول الله باسم امير المؤمنين. يسر الكون بفراقك يصيح الكون، يسر الكون بفراقك يصيح الكون، انا بفقدك يا ابو الزهرة ادور شلون. وما خلقت سماء المدحية ولا فلكا يدور، بكيت نجوم ليك ولون عند عيون، ابكي لك شمس وافلاكي، اذا من عين فاطم طاحت الدمعة تطيح ويا الدموع السبعة والسبعة، قلبها يذوب لفراقك مثل شمعة، فراقك نيران يذوبها وكل شهقة سهام تصوبها. بعد شو تقول؟ بعد منه اللي يقلها بضعة وروحي بقلبها ويقبلها ويقلها بلسم جروحي، يا رسول الله راح يضوجهم بكيها، راح يعصرها بين الحائط والباب من بعدك، ويقبلها ويقلها بلسم جروحي، اجاك النوح يا ام الحسن نوحي، نوحي والله، اجاك النوح يا ام الحسن نوحي، من جثارات يريدوها ريت على الهادي واسوها. بعد جاك الحزن يا ام الحسن والهم، ابوك المصطفى راح بغدر بالسم، بيت خلاف عينه ومسجد عتم، وشلون عافوه؟ شيعوه دفنوه صلوا عليه؟ لا، وعافوه يلوج بلوعاته، بس حيدر يمه وحسراته. بكيت بيوم شفتي نازع المختار، وبعد وابتسمت بيوم يهمس باذنك الاسرار، ايش قال لك؟ انت اسرع لحاقا بي من هالدار. اول وحده قريبه تموتين منين؟ اسمع، تموتين من اثار العصره والمحسن والضلع وكسره، شم الحسن من ثغره ويهل العين، ودعهم بدا يودعهم رسول الله، شم الحسن من ثغره ويهل العين، او شهق شهقة حزن من نظر وجع زين، او حضن زينب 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 زينب، ومنها يقبل المتنين، ووصاها بوصية، على من وصاها؟ وصاها بوصية على الغريب حسين، بالطف نحر ابن تشميلي، وبعد وعلى العباس تسلميلي، او صد الحيدر وقال الصبر ايثار، لو حرقوا عليك القوم باب الدار، ولو بالعز ينكسر بالبسمار، هدين بصبرك تخليده يا علي، ايه وحط ايدك يا حيدر بيده بيت الدعاء، فاضت روح هادينا بوجه حيدر، وظلمت الدنيا والهوى اتكدر، يون عليك شرعك صار والمنبر، وناح القرآن وآياته، أو دامت من بعدك وناته. الزهرة تقول آه يا يا يا، هالمصايب التمت على فاطمة، والتمن كلهن من بعد فاطمة على زينب. زينب هنا سلام الله عليها شافت امها انحصرت بالباب، تقلها هنا شفتها شفتها 4 ايام 5 بعد وتنعصر الزهرة وينكسر ضلعها. وزينب تشوفها تلود تقول شفتها كبتي لو ان تنشدني شفتها، السبب من عصره والزهرة، شفتها تأشر لي او تحرك لي، شفتها دنت زينب من يم امها، شفتها اثار امي باخوتي توصي، يا اثار امي باخوتي توصي.